عندي جملة، ازم المايك. بلى. هاي الجملة تقولي لي اياها على السريع 7 مرات، ماشي؟ قولي لي خميس الخباز خبز 5 خبزات، خميس الخباز خبز 5 خبزات. خميس الخباز خبز 5 خبزات. 7 مرات على السريع. خميس الخباز خبز 5 خبزات، خميس الخباز خبز 5 خبزات، خميس الخباز خبز 5 خبزات. حطيش فرصة أخيرة، عيدي. خميس الخباز خبز 5 خبزات، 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 خميس الخباز خبز 5 خبزات. تعبين الحجية، سكر، طيل عبد الله. لا لا هاي طيل المايك كله، okay طيل المايك. ما يدبرها عبد الله. لا يدبرها. ما يصير انتم فريق، ما يصير. شنو؟ يلا بسرعة. شنو؟ خميس الخباز خبز خباز. لا شعلك من عبد الله، عبد الله ما يدبرها. خميس الخباز خبز 5 خبزات، خميس الخباز خبز 5 خبزات، خميس الخباز خبز 5 خبزات. هاي يلا بعد شو تريد؟ بسرعة. خميس الخباز. لا تعطينا اسهل كلش. يلا يلا قول لي قسمان، القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. هاي اسهل بشيء. هاي اسهل. لا خميس الخباز. يلا شنو؟ القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. لبسوا قمصان واكلوا قرصان. القسمان لبسوا قسمان واكلوا قرصان. قسمان؟ حجاني اقول؟ القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. يلا بسرعة على السريع. القمصان القسمان. ها القمصان جبل بدخله بالنهاية. القسمان القسمان اي لبسوا قمصان واكلوا قرصان. بسرعة. القمصان القسمان. حطيني المايك، عرف القمصان وعرف يلا حبيبي قول لي هاي الجملة بسرعة. بس القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. لا غير ماكو غيرها. خطار عليك هذا من صلاح الدين جاهز على راسي ما عندي ابد. غير يعني ماكو ابد. القمصان شلون؟ القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. القمصان لبس القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. لبس القرصان لبس القرصان. طيب المايك مايك يلا سرى بالسرى. لا لا يمك المايك عزيزي. هلو هلو. يلا القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. بس لحظة، كم قاصم في ذلك هسه؟ هواي صادات. شنو؟ بس القسمان القسمان بس لبسوا بس القسمان القسمان لبسوا قمصان لبسوا القمصان. بس اسمع انت الفضها. اقول لك القسمان القسمان لا القسمان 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 لبسوا قمصان بالنون. القسمان القسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان. لبسوا قمصان واكلوا قرصان واكلوا قرصان. بس اسم اول كلمة. قسمان القسمال قسمال. حط المايك. القسمان المايك. بس القسمان اكلوا القسمان. ترس در بس اسمع. حط المايك على السريع يلا. القسمان. على كيفك هدي، تعال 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 لمي، تعال تعال تعال. الولد على كيفكم وياه بلا عيني، على كيفك يلا. اي ايش بيه؟ القمصان ايش بيهن؟ اكلوا لبسوا القمصان. اي لبسوا القمصان واكلوا القرصان. واكلوا القرصان. اي هاي وحده. اي كمل. القمصان القمصان ايش بيهن؟ القمصان اي اكلوا لبسوا القمصان واكلوا القرصان. اي القاط القمصان القاط الحرير. القمصان اكلوا لبسوا القمصان واكلوا القرصان. انت الجملة كلها قلبت لي اياها ما اعرف شلون. هي القسمان القسمان لبسوا قمصان لبسوا قسمان لبسوا قمصان واكلوا قرصان وقتلوا القرصان. قتلوا؟ لا انا ما عندي حرب. شلون؟ القسمان ياهو القمصان هاي طلعها من قلبك. باوع ركز وياي ركز وياي، باع هناك نشوف هالوضعيه اللي هناك.